شيء فاضي والله. يلا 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 يلا. بدك cordless angle grinder على البطارية. فيك اختها. شاف وينك؟ يلا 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 يلا. يا شباب يلا قاعدين نتفرج. يلا يلا يلا. الله اكبر. يلا يلا يلا. يلا يا شباب. يلا. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. بس يا شباب بس لحظة. يلا. دولة عرسان. خليكم على حال ميت. برافو حرام. وحدة رايت علم بلادي تزين ثوراتي وساحاتيها، وحدة رايت علم بلادي تزين ثوراتي وساحاتيها. يا لبناني نحنا جينا الجيش الحامي أراضينا، نكبر فيه ويكبر فينا وهل. يا لبناني نحنا جينا الجيش الحامي أراضينا، نكبر فيه ويكبر فينا وهل. يلا روح، يلا يلا، ايوه next. لكان علينا هدول. بطاط بطاط بطاط. كبر. سكر قعد. مطاط عم يضربوا مطاط. شوي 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 شوي. حق عمالكم. من هون من هون. شوي شوي. ظهرك ورا. تبع الكتائب صاروا كبين 3 4 عنابل لجوا. هلا مشى الحال شوي، راح الخطيطة، كلنا اللي كنا هون علقنا بالخطيطة، بالغاز قصدي، و عم بكبوا لبرا. كان في عنا كتير جرحى، كتير عالم بالأرض، وكبوا علينا. الإسعاف عيطوا لهم كلهم يروحوا على سياراتهم، سكروا حالهم جوا. بعض من الثوار عم بيحاولوا الدخول لمجلسهم، لمجلس النواب، بوجه قوات القمع اللي ما استعملت وسيلة إلا وجربت عليهم. الثوار مصرين رغم كل الاستهداف والعنف المفرط. من غل نحن الثوار، عن غايتنا ما منحل. قالوا رح نتعب ونفل، قالوا رح نتعب ونفل، ونقطع الامل ونمل، نقطع الامل ونمل. من غل نحن الثوار، عن غايتنا ما منحل، عن غايتنا ما منحل.